حرام يقول عليه. صدقني لو قلت لك ان انا في يوم من الايام طلبت ان انا استقيل اترفضت. مش انا لوحدي، غيرنا كتير كتير جدا هتشتغل بمزاجك وغصب عنك، ولو فكرت تنقطع العمل كانوا بيروحوا يجيبوك من بيوت ضبط واحتار، والناس اللي حواليا دي عارفين الكلام ده. احنا مش كارهين وزير الداخليه، لان وزير الداخليه زيه زي اي وزير هيجي. احنا عايزين النظام نفسه الفاسد اللي يمشي. بس انا عايز اقول لك على حاجه، لو انت بتسجل فعلا وهتطلع على حاجه، الناس دي مصريين، احنا مش شعب تاني ولا احنا اي حاجه تانيه. تمام؟ انت تعرف ان كان ممكن واحد وهو بيأزأز لب ضابط يحبسه 90 يوم لقائد حريته عشان بيأزأز لب بورقه، يحبسه بالشهور عشان ايه؟ في ايدينا هو يحبسه، في حين ان واحد تاني ممكن يقتل قتيل ظابط ويرجع الشغل تاني يشتغل. بص انا معايا لسان صحوه ومش عايز ابقى ظابط، بس الناس دي تاخد حقها، الناس دي مهانه، الناس دي تعبانه. اسالني والله العظيم الناس دي تعبانه، الناس دي مهمه جدا في البلد دي، ولو مش عايزيننا يمشونا يسيبونا الداخليه ويشتغلوا هم ظباط، يبقى الداخليه تبقى ظباط بس، مش عايزين نشتغل فيها.